اجاني خطار من حديثه وراح ادز وياه هديه الحديثة كلش حلوة ومناسبة. للعلم هاي الهدية اول قطعه طب حديثه. ها حمود، شلونك؟ الحمد لله. شنو تتوقع الهدية؟ والله ما ادري. طبعا هاي الهدية افتحها حنش، خلينا نشوفها الحمودي. الدرس مال نادي القامة. طبعا حمودي قال ما موجود بحديثه، اول قطعه حطها بحديثه. شنو رايك فيها حمودي؟ والله حلوة. فتشي ها. طبعا حمود اكو معلومة كلش حلوة، طبعا نادي القامة ما يمثل فقط الفلوجه، يمثل الانبار كلها، فلازم هذا الدرس ترفعه وتلبسه بحديثه وين ما تروح، ماشي؟ ماشي. حمودي شنو رايك بالهديه؟ هديه جدا والله بسيطة. حلوة. مو؟ والله حلوة. تستاهلها. طبعا هذا طوني اياه من رابطه نادي القامة، وهسه هديتك لك هديه. حمودي بعد من هاي اللحظة قاماوي، تمام؟ آه. طبعا راح يرجع الحديثة وما راح يصادف لعبه القامة هنا عندنا بفلوجه، ان شاء الله على الجايات بس إن شاء تجي تصير لعبه القامة هنا ناخذك عليها. ان شاء صدق الله. كذب.